تعالوا لنحضر حفلة عيد ميلاد ميرو. ايه انا. انت هلا happy birthday. Happy birthday to you. يلا birthday to you. يا حبيبي خيي خيي. روحوا يلا عدوا شغلوني، خلوني احضر حالي، اتفرج ايش عامل، ايش مساوي، ايش انا احضر لكم شغلات جديدة. ها لازم يكون عندي دائما كوميديا جديدة، ما بس مشان ما احسسكم بالملل، مشان اخر شيء تتنمردوا علي، اعاقبكم عقاب الصمت. ايوه هذا هو. Happy birthday to you. تعال اسمك سنود. ايه لك هي شو فيها؟ هي مو ضحية، في ضحية كانت عندنا في اساس نعطيها ونسيتها شكلي. ما ضحية شو مبينة؟ يي هي ايدك شوي. هي. اي والله حصة هاي. خلص هلا بعطيها. ورجيني. خلص راح عيد الاضحى، خلص حطيها. خلص نسينا، جل من لا يسهى وينسى. لا هلا في عالقة هون نواطير اللي حوالينا. شو نواطير ما نواطير، تعال هون لا انطرك هون. طبيها خلص، بكره بنعملها شيء اكله، شيء يستر على امك بلاها. خلص نسيناها اخي حصة. انا بطلع لي الثلث وقت اخذت ثلثي اكلته، بس ضلت هاي ما بيأثر حبيبتي. ديننا دين يسر ما عتر يا اخي. شو وقعتي؟ اوعى تكبي شيء ها ولا تعملي شيء. ايوه ديري بالك، ما بكب ولا قطعه لحمه. خلينا نشوف حدا. والله هاي اثنين نسيان زايدة عنا حصة، وما كان في عنا حدا نعطيه، على الاغلب نسينا او شيء ضلت بالفريزر. حرام ما بيصير. اي والله هلا مو حرام، هي يعني انه relax يعني الموضوع عادي يعني، نسينا شو يعني. انا برايي يعني ايه انت happy birthday. ها شوفوها happy birthday.